ورحمة الله وبركاته. عندنا اليوم دهان MDF. الشريحة هذه أنا بعمل لها بطانة من اللون السنديان المطفي على أساس إني قاعد أسس للديكور التخشيب، يعني على أساس إني أعمل ديكور تخشيب على MDF. فالMDF يتشرب البوية، فلازم أعمل لها أساس على أساس إنها تمسك الدهان الجديد اللي بيجي. الشريحة اللي في الوسط هذه بعمل ديكور، يعني لون ديكور، فأسست له بدهان أبيض بلاستيك للون ثلجي أبيض فاتح. في الشريحة الأخيرة هذه ناوي أعمل لون سادة، فالأفضل حاجة إنك تختار اللون الزيتي على أساس إنه يلتصق وما هو ضروري بطانة. في الشريحة الأولى رجعت عملت وجه آخر بالنسبة للسنديان المطفي، ثم الشريحة الثالثة برجع أعمل لها اللون الأبيض الزيتي اللي يسمونه أوف وايت. طبعا علشان اعمل التخشيب لازم اغمق اللون حق الطبقة الأخيرة، فاخترت لون الجوز البني الفاتح على اساس انه يكون اساس للديكور التخشيب بعد ما اعمل الجل، يعني يعطي الطبقة الأولى اللي هي البطانة يعطيها لون غامق شوي، يعني على اساس ما تبين فاتحة مع على اساس ما تبين فاتحة مع أداة التخشيب. هذا اللون الأبيض الزيتي، عملت وجه له آخر. الآن أضفت مادتين، المادة الأولى اللي هي الكلاريك الأبيض، والمادة الثانية اللي لونها أزرق هذه اسمها جليز. الجليز هذا يعطي طبقة لؤلؤية، فأضفت معه كلاريك على أساس إنه يصير فيه تمويجة. طبعا لما الواحد يشاهدها الإضاءة ما تظهرها بشكل كويس، لكن لما تشاهدها مباشرة تجد تمويجة جميلة شكلها باللون اللؤلؤي الأزرق هذا السماوي، فيطلع شكلها جميل جدا. إن شاء الله يعني تكون مبينة في نهاية المقطع بعد ما تنشف. الآن بالنسبة للديكور التخشيب بعمل لها طبقة جل من لون الجوز على أساس إني أقدر أستخدم أداة التخشيب هذه، تظهر العروق اللي موجودة في الخشب تظهر على الـ MDF، وهي طريقة معروفة وبسيطة، وفي طرق أخرى غيرها يعني لعملية التخشيب، لكن حبيت اني استخدم هذه على اساس انها تعتبر الاسهل. يعني طبعا الجل من نوعية الدهانات اللي تجف سريعا، يعني فمباشرة يعني بديت اعمل له الديكور بالشكل هذا، وهي الأداة هذه تباع في محلات الدهان، يعني موجودة ومعروفة. يعني
الآن جالس أمسح على الجل هذا بشكل خفيف على أساس أنه اللون اللي مكان العروق هذا صار فاتح كثير، لازم أطفيه على أساس أنه ما يبين فيه فرق في اللون. هذه الطبقة الآن أنا عملتها من لون الجوز الفاتح اللي عملته قبل الجل، هو يعطي الطبقة الشفافة الزجاجية هذه لأنه فيها بلوريثان، فيعطي كلوز كويس أو فنش كويس يعني للدهان. هذه الآن الألوان بعد ما نشفت،